السلام عليكم، azul fellawen. Demandيتو les gratins، اني جبت لكم غراتان تاع poulet، طيبيهم بلا les ramequins، la pâte بزاف خفيفة و la farce بزاف سهله. نروحوا للوصفه. بسم الله. حطيت نص كاس ماء ونص كاس حليب يكون دافي، مغرفه صغيرة تاع خميره تاع الخبز، مغرفه تاع السكر، ومغرفه صغيرة ولا نص مغرفه صغيرة تاع خميره الحلويات، مع مغرفه كبيرة تاع خل. هكا نخلطوهم باش تجينا la pâte شوية خفيفه، وزدت لها un blanc d'œuf و le jaune نخليه pour la dorure، وزدت لها ثاني ربع كاس زيت ومغرفه صغيرة تاع ملح. Alors نخلطو كلش. نبداو نحطو في الفرينة. الفرينة نحطو شوية بشوية على حساب قسمه تتلم la pâte يعني، و la pâte لازم ما لازمش تكثروا بزاف فرينه، روحوا بشويه، ولازم تكون vraiment شوية هكا تلصق في اليد كما راكم تشوفوا. ومن بعد لموها بشوية، شغل عجنوها شوية برك، ماشي بزاف، ما تحتاجش كاع هاد العجين، وخليوها تريح. دركا نروحو la farce. حطيت الزيت، مغرفه كبيرة تاع الزبدة، و le blanc de poulet قطعوه de préférence des cubes صغار. نزيد عليهم البصل، قطعته des carrés باش يجي محمر شوية، وزدت عليه ثاني الثوم مرحين والملح. بقاو تحركوه هكا حتى يتكراميليزا. هنايا حنزيد كركم باش يكون عنده هكا la couleur شابه، وزدت عليه فلفل كحل و noix de muscade. نبقاو نخلطو مليح، ومن بعد نصب عليه la crème fraîche، la crème liquide، نزيد له fromage fondu يعطي له بنه، ونطفي عليه. دوكا نروحو la pâte، يا خمرت شوية، راهي خفيفة هايلة. قسمتهم على 4 على حسب واش نحتاج. حنديرهم هكا des boules يكونوا شوية صغار. نيتالي la pâte ونخليها شوية خشينه باش ما تخرجش la farce. نحطهم هكا داخل ال bol، وال bol يكون صغيور de préférence parce que la pâte من بعد حتخمر ويزيدوا في يدوبليو في ال volume. نسبق بالفرماج، لازم تسبقوا بالفرماج، ومن بعد ندير la farce. سيو كيفاش تغلقوها مليح باش ما تخرجش la farce، وبانسيوها هكا bien، ونحيو l'excès بالمقص، وهذاك l'excès نحتاجوه من بعد للديكور. نمسح la pâte بشوية ما باش كي نحط هذيك les anneaux يلصقوا ما يبوجيش من بلاصتهم. دهنتها بال jaune d'œuf مع شوية قهوة، زدت لها حبه زيتون. شعلت déjà الكوشة على 180 درجه، حطوها في الرف الوسطاني باش ما تحرقش. les gratins طابو ولا خبز محشي ولا كل واحد كيفاش يسميوه. شوفوا لي هذيك la couleur، شوفي خيروا الكوشة، خيروا pardon السنيوه، لازم تكون خشينه باش ياخذوا وقتهم في الطياب وزيد ما يتحرقوش. Bon دوكا نفتح باش نتاكد est-ce que la pâte طايبه، وشوفوا الداخل كيفاش جات. Normalement هكا راهي مليحة، puisque le gratin ما فيهش كاع خضرة، حبيت نزيد معاها هاد السلطة فيها un peu de tout، الكروم، زروديه، betterave râpée، والبصل كيف كيف مقطعه رقيق، زدت له جنجلان محمص وسانوج، شوية مايونيز و la sauce vinaigrette. انا la sauce vinaigrette ندير فيها مغرفه كبيرة تاع العسل باش يكون عندها un goût sucré. كيما تقدروا تزيدوا لها مكسرات، زبيب، تولي plus riche. اللي يعجبني في هذه الوصفة كي تفتحي عليها وتلقاي غراتان سخون بالفرماج هايل. الوصفة هذه تستاهل تجربوها surtout في رمضان. En tout cas تاكلي فيها كلش، و en plus moins de vaisselle، ما تحتاجيش كاع les ramequins. نشكركم على المشاهدة في وصفات جديدة ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.